السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ولا بودكاست جديد، ورجعنا لكم بضيف جديد اللي هو عماد، creator تاع كات فلو ايجنسي. مرحبا بك عماد. الله يسلمك، الله يسلمك خويا شوقي، الله يسلمك. وبلا ما ننسى خوتي، في بودكاست اليوم كاين challenge، اي واحد فيكم يقدر يكليبي لقطه، يدير لها edit ويبارطاجيها في اي social media وتجيب 50 K vues، راح يربح 50 دولار. راح نخلي لكم لتحت ايميل كونتاكتيوني فيه، اللي اي واحد فيكم يجيب 50 K ولا ثاني كونتاكتيني في ال social media، ال email sûr راح نشوف ال message تاعك. وخليكم درك مع البودكاست. Bon عماد، ماشي اي video editor حاليا يقدر يكري هذاك ال income الثابت من ال video editing، donc حاب نعرف انت شخصيا كيف قدرت توصل دير هذاك الثبات تاع ال income، ولا يكون كاين income ديما وشهريا عندك كاين income مضمون، وش هما ثاني steps اللي فت عليهم انت شخصيا؟ كنا نهضروا زعما نهضروا en général، ال domaine تاعنا هذا تاع freelance ولا تاع ال editing ولا freelance en général، ما فيش ثابت. تسمى قادر تقول لي ثابت من الى، بصح ماشي ثابت في somme واحده. كيفاش تثبت من الى؟ انا طولت باش ثبت من الى، خاطر عليك شغل اي حاجة شغل تعلمتها كنت نتعلمها شغل وحدي ونيسي نشري ال cours هذوك الاخرين، ال community school، نتعلم منهم، راك فاهمني. Pour دروك زعما كنا نهضروا على دروك، شغل انا مين تعلمت في moment ما كانوش كاينين بزاف content creators اللي يهضروا على هذا ال domaine وكاع، تما غير شوية صحابي ينصحوني ولا عفسه هكا. بصح دروك راهم كاينين بزاف content creator، تما قادر يختصروا عليك steps هذوك تاع الوالو، قادر تلحق لهذاك ال income تاع من الى وتثبت فيه، par exemple بالك 3 mois ولا تلحق لها. بالنسبه ليا تما باش لحقت لهذا ال income ثابت، في الاولى ما كنتش نعرف، كنت نخدم مع ال low ticket client، تما كنت نخدم مع des clients اللي يخلصوك 15 دولار، 20 دولار للشورت، راك فاهمني. من بعد تما خدمت وهكا كنت نخدم مع بزاف les clients، تما كنت نخدم مع 10 15 client في الشهر. انا ما نخدمش في المواقع العمل الحر كيما فايفر وكاع، تما نخدم في اوتريش من ال social media. تما كانت تعييني شوية هذه، ماشي كيما مواقع العمل الحر. مواقع العمل الحر تاك حاط gig وهما يجوا ليك، راك فاهم. زعما بصح ال social media انت تروح تكونتاكتيهم، تما كنت ناعيه شويه، كنت ناعيه وما كنتش نخلص مليح. بصح من بعد اش درت؟ من بعد عرفت باللي ماشي شرط تخدم مع 10 تاع les clients، قادر تخدم مع deux clients ولا trois clients ويعطوك هذاك ال income نفسه اللي يعطوه لك هذوك 10، فاهم؟ تما قادر والتعب قل حتى. اه ولا قادر حتى التعب يكون قل، هي généralement التعب يكون قل. Généralement. خاطش الاخرين غادي تدخل في ال overthinking، تدخل في الضغط، تدخل لك، فاهم، باش تلحق لهذاك ال income الثابت تاعك من ال freelance ولا من ال video editing ولا essaie جيب قلل les clients وجيب high ticket client، وجيب des clients اللي ما تخدمش معاهم qualité طالعه في ال editing ولا تسمع حاجة اللي خفيفه. Donc انت عماد direct بديت من برا les sites تاع ال freelance، من غير ابورك وفايفر، هادو ما بديتش فيهم، بديت direct وحدك بال outreach تاعك، بال social media تاعك. حاب نرجع لك شوية لهادي، وين exactement انت بديت؟ شغل من ال social media direct بديت تبارطاجي ولا كيفاه exactement؟ Bon، دروك غادي نعطيهم كيفاش بديت ال outreach. انا شغل درت مواقع العمل الحر déjà، شغل نص صحابي خدموا في مواقع العمل الحر، درت les gigs، mais شغل ما شفتش résultat، شفت résultat ثقيله، تما client في السيمانة هكا. تما انا ما نبغيش نقارع، انا جاي ما نبغيش نقارع، راك فاهمني. تما نبغي دائما نكون نبغي خفيف، راك فاهم، خفيف نجيب client. شا درت في ذاك ال moment اللي بديت فيه؟ ما كانش عندي الامكانية باش ندير content ولا، وكنت خايف، راك فاهم، كنت متردد باش ندير content هكا ولا نبان فيه ولا نبوستي before after. Déjà ما كانش عندي خدمة اللي نبوستيها وكاع. ال problème اللي طايحين فيه اغلب ال editors ولا اغلب ال freelancers، من طيح في هذا ال problème شا دير؟ Essaie créer compte يبينك بنادم، ما تبانش AI، ما تبانش ما على باليش انا هكا غوريان صغير هكا، بس دير تصويره تاع رونالدو photo profil، راك فاهم. لا، profil يكون réel، تما تصويرتك هكا réel، bio تاعك يكون réel. Par exemple ما على باليش انا كتب video editor with experience، فاهمني. تما تكون بنادم اللي من قادر تحط غير les photos تاعك. مهم من تاوتريشي ويدخل عندك هذاك اللي اوتريشي تاع يشوف بلي هذا بنادم réel راه يكونتاكتي فيه. كاينه حاجه ثانية ريماركيتها، من دير ال outreach ب compte تاعك personnel هكا، compte شغل ما دايرش فيه بلي انت editor وكاع، شو داير فيه؟ تصويرتك وتصاويرك وصاي، ودير بلي انت editor ولا انت marketeur، الامكانية تاع الرد يردوا عليك في هذاك ال compte اللي تكون بوستي فيه تصاويرك وكاع، هاك فاهمني. هكا تبان بنادم، وش يدير في راسه؟ يدير في راسه بلي هو غادي يبيع لك، ماشي انت غادي تبيع له. بصح من يشوفك داير video editor ولا marketeur ولا هكا، غادي شو يضربها شوية توسويس، يقول هذا باينة بلي جاي يبيع لي من نارك، فاهم. بصح غادي مين تدخل انا شغل هذه par expérience. ما كاينه نقطة مهمة هنا. في ال sujet هذا، انه انت جربت كلش، جربت les sites تاع ال freelance، جربت ال outreach برا، باه من بعد بانت لك exactement وين راح تكمل. وهذه هي اللي toujours نهدرها، انه واحد جديد ما يقدرش هكذا يروح يدير يسيي عفسه، مثلا يروح يبوستي غير في Fiverr ويستنى، ولا يبوستي في Upwork برك ويستنى، ولا حتى في تويتر. درك ça dépend كل واحد وين تخرج عليه. انت comme بنادم جديد مازال ما على بالكش exactement واش هي ال plateforme اللي تخرج عليك، حتى قادر انت بنادم يشتي من بعد يخرج عليك Fiverr تكون مريح و les commandes يدخلوا عليك، قادر بنادم انت ترتاح اكثر ال Upwork اللي تقعد تبعت les clients. donc شغل ça dépend، لازم تجرب كلش في البداية باه تقدر تعرف exactement وين راح تقدر تخلق لك ال income هذاك وتسكيليه من بعد. في ال outreach، شغل في ال outreach غادي تربح حاجة واحدة اخرى، وغادي تربح skill جديدة واللي هي مهارة البيع، تسمى كيفاش تقنع بنادم، مهارة الاقناع ومهارة البيع، راك فاهم؟ شفت، انا personnellement بديت برا Fiverr، برا les sites تاع ال freelance. شفت جميع واحد généralement بدا برا les sites تاع ال freelance يتعلم skills هكذا تاع marketing، ما تقدرش تديهم غير من les sites تاع ال freelance. la plupart واش يديروا؟ يروحوا يبوستيو gig تاعهم ولا يبوستيو في Upwork ويستناها. شغل ما كاينش هذيك ال skills تاع كيفاه يقنع les clients، كيفاه يروح يجيب les clients. انا وبزاف صحابي اللي يخدموا معايا ولا كانت عندنا خدمة كيف كيف، la plupart فينا اول commande في Fiverr ولا في Upwork كانت من برا ال site. من بعد ال site كي شاف باللي كاين 5 star وكاين هاد الامور الملاح، طلع ال gig هذيك ولا يجيب لك les clients. شغل هكذا généralement اللي يبداو برا les sites يكون عندهم avantage مليح تاع marketing. باينة باينه. شغل غادي تربح من outreach، من دير ال outreach. كنا نهضر لك على ال outreach، خاطر قادر واحد يجيب برا les sites، صح، يجيب بال content، تسمى يبوستي content ويجيب به des clients، راك فاهم؟ شايني نهضر لك على les outreach، تسمى هو يرسل للناس ويكونتاكتي ناس. تبان لي غادي تربح deux skills، تسمى غادي تربح مهارة ال editing ولا ال design ولا ما باش لك تخدمها ولا développement web ولا، وغادي تربح مهارة جديدة واللي هي مهارة البيع، اللي غادي تفيدك بزاف في حياتك، راك فاهم؟ تسمى مهارة البيع قادر كاع تخرج من الاونلاين غادي تكون تعلمت تهضر مع des clients، تعلمت تقنع واحد باش يشري عليك، تعلم تسمى شغل في ال outreach غادي تتعلم بزاف صوالح. كاينه حاجة ثانية واحدة اخرى شوقي، الناس شغل دايرينها في ريسانهم، دايرين باللي مين يبوستي content، شغل بالك خرجت واحد الترند جديد اللي هو ال personal branding، راك فاهمني؟ قال لك زعما بكري راطينا كيسموها، راطينا الكريبتو، ومن بعد راطينا ال e-commerce، دروك ما راطوش personal branding. بصح شرا ال personal branding الناس حاسبين بوستي هكا des vidéos في ال social media. before و after والسلام عليكم. ولا هي لا، قادر حتى يبوستي وجهه كاع، راك فاهم؟ هي لا، ال personal branding مليح بصح with outreach. تما ماذا بيك شغل دير ال personal branding بصح ما تقارعش les clients يجوك غير هاك. انت دير personal branding، بوستي خدمتك before after، هدر قدام كاميرا، دبر راسك، راك فاهمني؟ ودير outreach معاه. تما شغل outreach فيها ما تقارعش حتى الناس يرسلوا لك، دائما انت ترسل للناس، راك فهمتي؟ شغل ارسل للناس حتى توصل لواحد ال niveau تاع compte ك طالع وكاع والناس يهضروا عليك. شغل الواحد يرسل صاحبه عندك، واحد منه يولوا الناس يرسلوا لك، راك فاهم؟ عبالك عماد، في الفيديو تاع اليوتيوب الاخرى تاعي درت لهم méthode تاع marketing. شوف، كاين زوج فئات في الفيديو هذه: يا عجبتهم بزاف وخدموا بها ولقاو des clients، يا عجزوا يديروها. وكيف كانت la méthode؟ نلخصها لكم هنا في البودكاست خفيف ظريف. هي كيف كنت وللدرك مازالت صالحه معايا، جابت لي des clients في تويتر. كنت نروح اليوتيوب نشوف هكذا في ال for you page تاعي، نروح نحوس هكذا على les niches تاع youtubers، نشوف هكذا فيديو ما فيهش المونتاج، déjà نبوستيه مولاه، نروح نتيليشارجي الفيديو هذيك. وكنت نروح للتويتر تاعي تلقاوني دايرها déjà، نروح نتيليشارجي الفيديو هذيك، نعاود لها ندير لها re-edit، نبوستيها، نطاقي السيد في تويتر. وفي تويتر الحاجة المليحه، السيد juste يدير لك j'aime ولا repost يخرجوا ال fans تاعو، هيا déjà انت عفسه مليحة ليك، قادر تخدم معاه direct. même si ما خدمتش معاه، نقولوا يشوفوها ناس خلاف هكذا بلي درت له re-edit شباب وخرج باهي وكذا، وكاين الفرق هذاك. عبالك باللي méthode هادي غير كيما درتها، غير كيما درتها بالك في رمضان اللي فات برك، ما خدمتش مع les clients هذوك اللي درت لهم ال re-edit بان juste نبروفي ال point تاعي، mais بسببها جاوني trois clients درك راني نخدم معاهم غير من العفسة هذيك. Donc ما تفهمش انت كيفاه دير marketing، juste لازمني نبني ال brand تاعي ولا ندير ال content ولا ما على بالي شنو. كاين الف méthode، هذه غير وحده منهم. و justement كاينه هذه العفسة اللي ولاو يديروها بزاف وحسيتها انا درك قدامت شوية ولا ال clients ما ولاوش يلتاو بها بزاف، هي يبوستي timeline تاعو before و after. تبان لي قدامت شوية اللاعمه. هي شو هي هذه، وين تنجم تقول شغل هذه ال méthode هي c'est vrai قدامت شي، وين تنجم تجيب لك result اذا كنت. خادم فيديو خارق للعاده. تسمى شغل par exemple style خرج جديد هذاك تاع ال UI، هكا ال UI style هذاك، تروح تخدم فيديو فيه هاربه، تخدم فيه فيديو واعرة بزاف وتبوستيها تاع ما كاينش اللي خادم كيفها واعر، راك فاهم؟ هكا تنجم دير before after ولا دير timeline. هنا تنجم تجيب résultat. بصح تاع تبوستي des vidéos كيف كيما الناس، شغل دائما essaye خرج من القاطع كيما يقولوا، راك فاهمني؟ شغل essaye خرج من الدوامة تاع ال editors اللي يكونوا فيه. par exemple كاع يديروا before after، انت essaye خرج حاجه، دير لهم حاجة جديده، essaye دير des vidéos انت تهدر فيهم، ما على باليش، تبان différent déjà، شغل تبان différent les clients هكا، ال clients المحتملين، وراك دير فيه حاجة جديده، راك فاهم؟ ça dépend، انت تكري style، انت تكري style تاع content ولا style تاع editing ولا. نمشيو لنقطة خلاف عماد اللي بزاف editors يحصلوا فيها، واللي هي ال pricing. نخليك قبل انت تهضر في ال pricing، اللي parce que انت اول حاجة تخدم مع des clients جزائريين، des clients خليجيين، des clients امريكانيين. انا ما عنديش ديك l'expérience الكبيرة مع les Algériens، بالك نقدر نفيدهم اكثر في الخليج والامريكان. mais حاب نسمع عليك انت personnellement كيف دير ال pricing تاعك؟ est-ce que هكذاك برك ولا عندك steps معينين يفوتوا عليك هكذا باه دير ال price هذاك اللي OK راح نخدم في الفيديو هذا بال prix الفلاني؟ donc اعطيني رايك عماد. بالنسبة لل pricing، ال pricing شوقي يعتمد على ال market اللي راك تخدم فيه. تسمى اذا تخدم مع ال Algerian market ولا USA market ولا ال MENA market ماشي كيف كيف. كاينين واحد ال editors شغل حاسب باللي من يخدم مع امريكاني ب 90 دولار غادي يخدم مع Algérien ب 90 دولار، هي لا، راك فاهم؟ خاطش par exemple real estate agent امريكاني غادي يبيع دار يدي 10000 دولار فيها ولا ما على باليش شحال يدي فايده، ينجم يعطيك هذيك 1000 دولار في الشهر ما تضرهش. بصح جزائري هو بروحه راه داي فايده، real estate agent راه داي فايده 1000 دولار، راه داي هذيك 20 مليون فايده، اي يعطيها لك انت ويقول شوف في روحه. تسمى ال pricing تاعك خدمة على حساب ال market. اذا انت راك بغيت تنوع ال market تاعك، تسمى تخدم مع كاع العالم، تسمى نوع ال pricing تاعك. هذه حاجة الاولى. الحاجة الزوجة سقسوني عليها déjà هادو الايام، حطيت story تاع ال question سقسوني عليها. واحد قال لي est-ce que نخدم pricing list ولا كل client ندير له liste، ندير له pricing بالنسبة لي؟ وهذه هنا كيفاش تعتمد عليك انت. اذا انت راك تارجيتي par exemple niche وحده، هنا تنجم دير pricing list خاطر ما غاديش تختلف. par exemple شوقي راك تارجيتي ال coaches، تسمى ال coach تاع الجيم راك تارجيتيهم، هنا تنجم دير pricing list ما تبدلش. هاكا منها غير تختصر على روحك الوقت، ومنها تسمى شغل باش ما تعياش من يقول لك ارسل لي pricing تاعك، ترسل له direct sheet هاكا داير فيها ال pricing باين تاعك. كيفاه. بصح اذا كان عندك تنوع في les niches، تخدم هذاك، تخدم هذاك، تخدم هذاك، هنا تعتمد على كل client وال pricing تاعه. بالنسبة لل pricing تاع les Algériens، انا بالنسبة لي شغل اللي ساعدتني، اللي حسيت روحي فيها libre مع les Algériens، نخدم مع ال filmmakers، ما نخدم مع des filmmakers، ما نخدمش مع content creator. عندي des content creators زعما نخدم معاهم، شي يكونوا طالعين في ال followers، يكونوا تما هذاك اللي ما يعيكش في ال paiement كاع، راك فاهم؟ شي اللي تسيب روحك، تسيب راحتك معاهم في les Algériens، خدم مع les filmmakers، راك فاهم؟ شغل انا déjà هو عنده projet يجيبه لك. اه ولا نصهم صحابي وما يحتقرش الخدمة هذيك اللي تخدم فيها. déjà ال filmmakers، اغلب ال filmmakers راهم يتفرجوا هنا فينا ال filmmakers، ولا 90% من ال filmmakers ولا 99% يكرهوا ال editing. تما ماذا به يعطيك ايديتي ويعطيك ال pricing اللي دوموندي، خاطر علاه؟ filmmaker déjà يعيا يصور ومن بعد يجي في ايديتي، تما هكا غادي يعيا. تما غادي من دوموندي له pricing، بالك نضمن لك باللي غادي يقبل لك ال pricing تاعك. شي ال pricing تاعك يكون على حساب ال market، Algerian market، راك فاهم؟ ابيك شوف، انت قلت هضره شابه تاع على حساب ال Algerian market، mais عندنا طبيعة خاصة ثاني هنا احنا الجزائريين للاسف، انه نستحقروا الخدمه، vrai نستحقروا الخدمه. انا les Algériens سيت خدمت معاهم، la plupart يا ما معطيكش حقك، يا مستحقر ال video edit، باللي انت ما على باليش تخدم فيديو فيه 8 سوايع تخلص عليه نفترضوا 3 ملايين ولا 4، انتم شحال متفاهمين، وشغل يحوس يدير l'affaire. حتى بين الجزائري هكذا مخدوم، يحوس يدير l'affaire، هذا هو. يحوس يجيب meilleure qualité في الدنيا باكثر vitesse مش normal ب l'affaire، هذه هي. هو مهم من يريح في مجمع يقول لهم انا مدبر editor يخدم لي 150، راك فاهمني؟ شغل يحسها شغل داير انجاز mais راه مدبر editor يخدم له ب 150. لا، هنا تعتمد عليك شوقي. انا déjà شغل دروك راني نصحتكم، تسمى دروك راني نصحتكم، ماذا بيكم تخدموا اذا بغيتوا تخدموا في Algerian market، تسمى ما نقولكمش ما تخدموش Algerian market، خدموا في Algerian market، خدموا مع ال filmmakers. ال filmmakers غادي يفهمكم وغادي même في ال révision وكاع ما غاديش يعييكم بزاف، وعرفوا مع من تخدموا، تسمى خيرهم. وكاع اذا خدمتوا مع content creators ولا خدموا مع ال content creators هذوك اللي طالعين في ال followers وكاع، ما غاديش يعيوك. تما هذا النوع من ال content creators اللي طالعين par exemple شغل فوق 1 مليون followers وكاع، هذو ما غاديش يعيكم، علاه؟ يخاف على السمعة تاعها كاع. اذا كان بخيل. ما غاديش يقول لك انا بخيل، راك فاهمني؟ باش ما تحرقهاش وهذه، وما غاديش يطردك ثاني، تما ما غاديش ياكل لك حقك ثاني، يخاف على السمعة تاعك. انا في ال côté تاع ال pricing personnellement، ما كما قلت لك ما عنديش expérience مع les Algériens، décidé c'est bon نجبد روحي على ال marché تاعنا. في ال pricing يعتمد على ال niche ونوعية ال client اللي راح تخدم معاها. par exemple راني في السوق الامريكانيه، نفترضوا راح نخدم في niche تاع gaming مثلا، نقولوا gamer اللي قاعد يستريمي، نقولوا في ال live يدخل 50 دولار، تحكم له ال live تاعو، تكاتيه له، تمونطيه له، est-ce que هو مدخل 50 دولار من ال live هذاك يجي يقسم معاك نتايا somme كبيره؟ logiquement non. donc ما غاديش انت يقسم كي معاك. donc انت كي تجي تبدل ال niche ثاني، même si راك في سوق امريكانيه، تبدل ال niche، نقولوا تروح للبلاصه وين كاين des clients عنده business وراه تاعو les vidéos اللي قاعد يدخلوا له دراهم، يعني les vidéos هادو عندهم سبه اللي قاعد يبوستيهم. خدمت مع بزاف les business هكذا في الامريكان اللي يدير content على جال attracter les clients تاعو في ال business تاعو، هذاك vrai تخلص معاه هذاك، soit شهرية soit per hour. المهم كاينه عفسه هكذا، income خلاف و projet خلاف ويخدم عليه اللي مخليه يخلصك انت ثاني مليح، وحتى انت قاعد تجيب له value مليحه، قاعد تجيب له sales، قاعد تجيب له des clients يجيو يشريو عليه. donc هذه عفسه مهمة بزاف. نفس الحاجة بالنسبة للخليجيين، انت gamer اللي قاعد يستريمي، ما على باليش، جيت كاتي له فيديو فيه 6 سوايع، ما على باليش، 120 دولار ولا ال prix اللي راك طالبه، صعيبة صعيبة شغل حتى هو يخلصك صعيبه، ماشي كيما YouTuber عنده business ولا عنده حتى قاعد يخلص مليح من ال AdSense ولا عنده عفسه قاعدة تخلص فيه. donc انت كي تارجيتي ما تارجيتيش الفئة ثانية الضعيفة هذيك، بالك في البداية مليحة دير بهم income شباب، surtout كي تكون جديد. دير بهم portfolio. mais من بعد لازمك تولي تعرف شكون تارجيتي، لازمك انت باينة client باينة باينه. Juste تبدا تارجيتي les clients اللي قاعدين يدخلوا دراهم من هذا الشيء، راح تفرق عندك الدخل بالبزاف. شو انا دروك غادي كيما نقولوا غادي ندير لهم تسريب افضل niches اللي يخدموا معاهم في ال USA. تسمى هذاك شغل هذه déjà idée تاع شورت راني باين نديرها، شوفي فهمني. شو كاين الوالا عندك ال real estate agent، هذاك شغل باين غادي يبيع دار، هذاك شغل ال high ticket client. زوج اللي يخدموا ال digital product، اللي عنده digital product راه يبيع فيه، ما على باليش، programme تاع coaching ولا راه يقري ناس عفسه ولا، المهم digital product، هذه ثاني مليحه، خاطر ب les vidéos تاعك اللي تخدمها لها انت غادي يدخل des clients، غادي يخلص دراهم. وعرف كيفاش تخدم هادو les vidéos، خاطر هادو les vidéos ما يعتمدوش على ال fancy editing، هادو يعتمدوا على طريقه ال editing اللي يكون فيهم CTA يبيع له، يكون فيهم hook يبيع له، تسمى هادو يعتمدوا على طريقه ال editing. وال niche الثالثة واللي هي اللي خدموا taxes، هذه ما على باليش est-ce que شوقي خدمت معاهم، تعاملت معاهم ولا لا. انا شغل بالك مني متعامل مع trois clients ولا كيف exactement les taxes؟ كيفاش؟ شغل spécialité تاعهم شغل هما عندهم يديروا لك tax management. تما في ال USA، حنا هذه ما عندناش في الجزائر، فاهمني؟ تما يحسب لك ال tax تاعك تاع العام ولا ما على كيفاش يدخلوا ثاني فيها ال real estate ثاني. تما يجيو، هو اصلا عنده des clients يجيو يحسب لهم les taxes تاعهم. يحسب لهم les taxes تاعهم ويعطيهم حيل باش ينقصوا ال tax تاعهم في العام، راك فاهم؟ عباك انا في هادو vrai خلصوا غاية. عباك في النقطة هذه برك، généralement اللي خدمت معاهم انا وخلصوني مليح، نقولوا عنده business مثلا حفاف تما في الامريكان قاعد يدير في ال brand تاعو باش يجيب des clients. الحفافين خوتي والله vrai خلصوا في الامريكان. مليحه. ملاحة هايلين. جميع واحد عنده هكذا business في الامريكان، حانوت، ما على باليش، حرفه قاعد يبيع فيها، généralement يخلص مليح. ثاني من الفئة اللي خلصوني bien في الامريكان اللي يخدموا marketing تاع ال ads في الفيسبوك، في ال Meta ads. وروح هذوك ملاح شيء. vrai خلصوا هذوك bien. هذوك انا خافهم شويه، شغل فيهم شوية scam. ça dépend، انا اللي طحت معاه كان bien زيد معروف وكذا. ال real estate هايلين بالبزاف كيما قلت نتايا. كاينين ثاني، كاين واحد la niche ثاني خدمت معاه واحد الوقت اللي هما الطباء، تما الاطباء. والله عنده business ثاني شغل هذيك عنده business ال médical déjà. خدمت معاهم ثاني هايلين. خدمت بالك مع واحد ال client واحد 8 اشهر ولا عفسه كيما هكا، normalement 8 mois ولا نخدم معاه. المليحه فيهم la plupart يخلصوا بالساعه، هذو يعجبوني. لا، انا هذوك نخدم معاهم فيديو video cut برك، راك فاهمني؟ هذاك اللي يدير شغل يطرطق هكا الظهر تاع الواحد وكاع، يطرطق لك ظهرك، يطرطق لك ركبتك، راك دير له hook الاول تاع من يطرطق الركبة تاع الواحد هكا ويسرى هذاك الحس، هاي من بعد دير له cut cut. كنت نخلص عليه بالك واحد شحال 35 ولا الفيديو، كان يخدم بالك 16 فيديو ولا 20 فيديو في الشهر. تسمى هذه غير من client واحد. ومن بعد زدت offrit له ال cover ثاني تاعها تاع les vidéos، ثاني offrit ها له ب 10 دولار، cover هكا simple offrit ها له ب 10 دولار. شغل هادو تنجم علاه هذاك شغل كل يوم راهم يجوا عنده des clients يطرطق لهم رقبتهم. بالك نشفى ثاني خدمت مع client هذا تاع ال ads وكذا، كان يخلصني يا ربي وقيل 20 دولار الساعة ولا عفسه كيما هكذا. وحرفيا حرفيا كان يبعث لي الفيديو مثلا short form ولا long form، نخدمو، نقولوا خدمتو في 6 سوايع ولا ما كاينش عفسه ستراكي ولا tellement client لاباس به وكذا، نقول له راني خدمت 6 سوايع هنايا، نلقاه بعث لي حق 6 سوايع هذوك تاع خدمه. donc شغل ويعطيك حقك، يعطيك حق اش خدمت. voilà، شغل تسمى vrai vrai ملاح هادو الفئة تاع les clients، malgré شغل صعيبة طيح فيهم ليه ليه، mais مع الوقت تلقاهم. كاينه فئة شغل كاينه في هذو الفئات كاع، فاهم؟ نوعية تاع الناس كاينه في هذو الفئات كاع، واللي هي الكهول. حنا عندنا الكهول هنا في الجزائر حاجة شغل الكهل concept، فاهمني؟ شي هما عندهم الكهول شغل يخلصوا ما يعرفوش، شغل ما يعرفش ال editing style ولا ما يتبعش، ما يخرجولهاش des vidéos، خاصة يبوستي فيديو صاير، فاهمني؟ خاصة يبوستي وصاي، خاصة يكون عنده حضور في ال social media وصاي. تما الكهول تاع les تاع امريكان ننصحكم بهم، ما ننصحكمش الكهول تاع الجزائر. والله على الكهول تاع الامريكان خوتي في تقول تما ديتك نحكيها لكم. مادام خدمت انا في Upwork ما نخدمش فيه بزاف، ندخل نخدم order في 6 شهور ولا كدا، عجبني الحال bien ونجي خارج. كاينه واحد الكهله جاتني مرة وشنو l'anniversaire تاع باباها، بوستيتو في الانستا، l'anniversaire تاع باباها 90، يحتاجوه على 3 ايام نشفى ولا يومين برك. بعثت لي footage تاعهم يهضروا هكذا la famille خوتي، حرفيا 22 دالي وقيل 22 ساعة تاع خدمه، même pas هكذاك الفيديو. والله ما خدم، ما عندكش الوقت باه زعما تدخل After Effects ودير les presets وكذا. اي cut cut. cut و télécharger les presets هذوك تاع l'anniversaire، ما على باليش. خوتي تبين story. تسمى هذه نعطيها لكم زعما ال prix normal، parce que مافيشيه في Upwork ثاني خوتي. حرفيا 22 ساعة تاع خدمة ب 600 دولار. شغل الكهول تاع الامريكان هايلين بالبزاف. يخلصوك كهول كهول. ايوا عندك خدمة كي دايرة anniversaire، هذيك شغل ما غادي تدخل بها دراهم ما والو. هذه الحاجة المليحه في ال USA market، شيء شغل راهي صعيبة درك باش تجيب client، كثرتها من ال outreach، même في مواقع العمل الحر. تسمى même مواقع العمل الحر شوية صعيبة باش تجيب des clients. شغل دروك مواقع العمل الحر كيما Fiverr وكاع كثروا الناس اللي عندهم agency، ما يجي يرسل لك انت، يرسل لك باش يخدم معاك في Fiverr وكاع. هذه اللي على بالي بها انا، ما على باليش بالك درك شوقي confirmer هذه. انا personnellement درك Fiverr كيفاه نشوفو، زعما علاه جبدت روحي شوية عليه هكذا، Fiverr كان واحد الوقت système باهي تاع ال level تاع ال time تاع كذا، هادو كان عاجبني. من بعد داروا له update جديد، ال update الجديد هذاك شوية عيان وشوية مليح ثاني، تقدر تخدم فيه وتنجح bien، mais درك وليت نبريفيري اكثر برا. ثاني شغل Fiverr مؤخرا انا remarquit هاي ميل لل client شغل تاع 100%، الى ال client غلط معاك حيربحك même si شغل ما صعيبة تربح ال client هذيك. على هذه جبت شوية على Fiverr. même الفئة اللي قاعدة تدور في Fiverr ça dépend niche، mais الفئة اللي قاعدة تدور في les niches اللي يبداو فيه généralement les Algériens اللي هما gaming ولا ما على باليش شنو، فئة ضعيفه، فئة تستهدف شغل ما على باليش تحوس على éditeur هندي تاع نستعبدو هذاك ال prix الفلاني malgré. اي شغل فئة استغلاليه، شغل راهم يستغلوا صاي. voilà، شغل هما les sites تاع freelance. شوف عندك يا تقدر تبيلديها تطلع top rated تولي دير income مهبول منهم، يا يكونوا بدياليك من بعد تسكيلي العفسة خلاف ولا تروح للعفسه خلاف. شغل ça dépend، كل واحد قادر مثلا تسكيلي تخلي les sites تاع ال freelance تروح لل agency تولي تمد الخدمه، donc كل واحد كيفاه. ومادام جبنا على ال agency، عماد انت عندك agency مخدم editors، احكي لي شوية كيفاه سويتشيت انت من انك كنت video editor وحدك تخدم حتى وين كرييت agency تاعك وتماناجيها، وعلاه شغل ديسيديت تسكيليها لهاد الدرجه؟ الحاجة الوحيدة اللي خلتني شغل ننتقل، انا كنت ك freelancer كنت libre، تما déjà انت راك مسيها تكون دراهمك في جيبك، ما تعياش بزاف، ما عندك management ما والو، السلام عليكم، خدم الخدمة اللي طيق اللي ما طيقلهاش السلام عليكم. الشيء الحاجة اللي خلتني نزيد على روحي شغل ال management ومسؤولية وكاع، اللي هي شغل انا بكري شغل باغي نروح لل content creator، تما ما خصنيش نكون editor full time، راك فاهمني؟ تما هذه الحاجة الاولى. الحاجة الزوجة déjà قلتها لكم قبيله، قلت لكم باللي mais كانوا عندي des clients بزاف، غادي من يولوا عندك des clients بزاف هذيك 10 15 غادي تولي تضيع معاهم وتخسر كاع les clients. ماشي غير هذيك، بصح صحتك وتخسرها ثاني. اي والله بصح من يكونوا عندك des clients، من يكونوا عندك editors معاك في ال team، سواء صحابك ولا هي قادر تتعامل غير مع صحابك، شي editors معاك في ال team مليحه، تما هذوك شغل قيس ما ترسل له يكون disponible وكاع، تما راه معاك هكا غاديك شغل تسكيلي اكثر. في بلاصة ميت par exemple جاتك خدمه، جاك راك تيديتي. وجاك édi وجاك client واحد اخر، في بلاصة ما تروفيزيه ويروح لك هذاك client يروح ال éditeur واحد اخر، تقبضه تفوته لل éditeur، تدي انت la somme تاعك ويدي هذاك ال éditeur la somme تاعك. شغل هذه الحاجه، هذو جوج الصوالح اللي خلوني نروح لل agency اكثر. وانا ال agency شغل شوقي ما رانيش رايح في ال agency كيما يديروا كاع les Algériens تاع marketing agency ولا ما كاع le monde راهم يديروا كيما انا marketing agency، ومشي هو يدير كلش، ChatGPT يدير كلش، راك فاهم؟ لا، انا ال agency تاعي كات فلو agency فوكيسيا برك على ال editing، وين نجم نزيد فيها، ندير فيها les thumbnails وكاع شي thumbnail قادر تدخل في ال editing، راك فاهم؟ بصح باش نقول لك ندير لك scripting وكاع لا، اللي minimum كاش عامين ولا باش نجم نزيد شغل نزيد كيفاش يقولوا خدمات واحد اخرين، راك فاهمني؟ انا تبالي هاك شغل هاكا وانا مازال ما ستابيليزيتش ال editing ونروح لحاجة واحدة اخرى، غادي شغل ال focus تاعي يروح، غادي تصيب روحي مفوكسي على حاجة هكا سكريبت ومنا، وانا عاد ال management تاع ال editors ما راش عندي. عباك نشوفها بزاف، السيد مازال ما ولاش video editor même pas، مازال ما باعش وحده، مازال ما دخلش حتى ال domaine فهمو بيا، تلقاه كريا agency ولا agency من out of nowhere. ايديتي ب CapCut. voilà، شغل agency خوتي راكم فاهمينها بزاف غلط، وديروا في بالكم بزاف clients يبريفيريو يخدم مع بنادم ماشي مع ايجنسي. عماد يقول لكم ثاني تسمى سيا وشاف. نيشان نيشان. donc قبل ما تروح تكري ال agency هذيك لازمك expérience في شحال من عفسه، في ال management، في ال edit، في ال marketing، في شحال من عفسه. انا سييتها، لقيت عندي problème تاع نهايري بنادم ما على باليش ونطيح في بزاف مشاكل بسببها، كيفاه نماناجي الدراهم، كيفاه نماناجي الخدمه، هادو بزاف مشاكل يطيحوا معاك. انت تروح direct تكري هذيك ال agency وتمد الخدمة وما على باليش وشنو، حط تضيع ما تلقاش روحك. حطيت روحك في position كبيرة، واللي قال لكم عليها تاع ال client بريفيرو يخدموا مع بنادم، مع واحد وحده، على يخدموا مع agency، هذه كاينه منها. déjà انا دروك من عندي بزاف ما درتش outreach، شي يكون ندير outreach من في الاولى ما نهدرش باللي شغل outreach ما نديرش بال compte تاع ال agency، نديرها بال compte تاعي personnel، compte تاعي تاع les vidéos، وما نقولش باللي انا agency، نهضر معاه ك expert في ال editing صح. بصح حتى شغل par exemple c'est bon قبل وكاع خدمت له ال first vidéo، vidéo. تقدر تبين. هنا نجم ديكلاري له باللي agency واللي قلي وحنا رانا team باش نخدموا لك باش الخدمة تكون عندك fast وكاع. خاطش هي شغل كون تقول له agency غادي يشوفك بلي كداي بزاف، شغل العقل اللاواعي تاعه direct يضرب. شغل انا دروك يجي كونتاكتيني agency، انا client تجي تكونتاكتيني agency باش نخدم معاه. déjà الساعة غالية بزاف. باش يخدموا لي des vidéos تاعي. هنا انا فاش ضرب لي في راسي، ضرب لي في راسي باللي اذا فيديو غادي يخدموا لي ب 30 دولار ولا ب 40 دولار ولا ما بيش، ال editor تاعهم شحال راهم حاطينها، راك فاهمني؟ تما قادر هما راهم team راهم يخدموا ب 40 دولار، تما ال editor اللي راه معاهم راه عنده راهم عاطينا هذيك 10 دولار ولا. تما شغل هكا كونتاكتي هكا وحدك déjà غادي تربح expérience. ماذا بيك تربح expérience تاع وحدك قبل ما تروح ال agency. وال agency ماذا بيكم ثاني، ال agency ماذا بيكم تسبيسياليزي. تما انا عندي agency تاع design، انا عندي agency تاع design، عندي agency تاع editing، عندي agency تاع editing. تخلطهاش على روحك، خاطر غادي تخلطها على روحك تحصل فيها. غادي تخدم maximum، نعطيك بالارقام، تخدم maximum شهر ولا شهرين وديكلار ال agency. دير في حسابك بلي غتولي عندك مسؤوليات. ما اذا client طردك ما خلصكش، اذا client طردك ما خلصكش، editor هذاك تاعك غادي تخلصه. اه يسلك. يقول لك شغل par exemple زعما تقول له لا طردقني من لا، هذاك editor راه يتعامل معاك انت ماشي يتعامل مع ال client. وصارت لي شحال من مرة by the way هذه انا تاع. والله تسمى هنا غادي تحط روحك في مسؤولية كبيرة عليك بزاف، غادي تحط روحك في مسؤولية تاع يطردقوك تتخلص من جيبك. قلت لك عندك شهر شهرين ديكلار. انا personnellement ما عنديش agency هاي ليك وين محطوطه، ولا بالك نعرف editors هكذا bien مرات نمد لهم الخدمة وكذا. كانت عندي agency ما كانتش vraiment تخدم باسم agency معين، كانت تخدم باسمي، ووصلت لمرحلة تاع مانيش نعرف نماناجي فيها، عندي مشاكل كبار سواء في ال marketing سواء في ال management تاعها. donc حنسقسيك عماد، انت personnellement كيف راك تماناجي فيها؟ est-ce que عندك هكذا عفايس exact قاعد تماناجي بيهم، par exemple les deadlines، دراهم كيفاه يدخلوا كيفاه يخرجوا، العفايس اللي تصرفهم، agency فيها ثاني صريف، سواء الدار اللي راح تكريها، سواء les PC، سواء ال matériel اللي راح تخدم به. donc كاين شحال من مسؤوليه. حاب نعرف انت personnellement كيفاه جبت l'expérience هذيك تاع تماناجي ال agency تاعك، وكيفاه les systèmes اللي راك تتبعهم انت حاليا. bon، الحاجة الاولى تما باش تكون عندك agency شغل مليحة وتتمشى à l'aise، اللي يكون عندك système تاع خدمه. ما على باليش انا تكريه في ال Airtable ولا تكريه في ال sheet ولا باش من ال client تاعك يعطيك فيديو، تحط ال lien تاعك لل editor، طاقية ودير له وين تحطت هذيك la vidéo وين تسحقها. هذا ال système تاع الخدمة شيء يلحقه. Penalty system، راك فاهمني؟ يلحقها اذا missed deadline، اذا ما عطاكش la vidéo في وقتها غادي دير له pénalité اللي هي par exemple ما على باليش تنقص له 50، ما على باليش انا، تنقص له par exemple vidéo خادمها ب 15 دولار تنقص له هذيك 5 دولار ولا ما على باليش، راك فاهمني؟ هذه شو هذا ال système تاع ال penalty system هو مليح. يتعب ويكره ال editor. غادي تسيب روحك شغل ال editor اللي تتعامل معاهم غادي شغل تتعامل معاهم بالعصا اللي ما العصا كيما يقولوا، فاهمني؟ تاع شغل راك تبريسيه باش ما يميسيش deadline. سييتها ثاني ما صلحتش معايا vraiment. كاين كيفاش نقولها système نفسه شيء بالعكس. Par exemple انت عندك اربعة تاع ال editors معاك في ال team، دير لهم في الشهر، في la fin تاع الشهر، اللي ما يميسيش deadline بزاف واللي يخدم qualité بلا يخدم des vidéos بلا revision ويعطيني la vidéo خاطرات قبل الوقت، عنده pourcentage يزيد له ال paiement تاعه. كيما انا ال editors اللي نتعامل معاهم ندير لهم ال paiement تاعهم في الشهر، تما par month، تما كل شهر نرسل لهم كاع الخدمة اللي خدموها في الشهر نرسلها لهم. هنايا ال editor اللي يكون ما عندهاش هادو ال problèmes بزاف وما ميساج deadline وكاع، غادي تزيد له somme فوق دراهمه. Par exemple ما على باليش انا جاته ال paiement تاع الشهر تاعه جاه 300 دولار ولا ما على باليش 350 ولا، تزيد له هذيك ال 40، تزيد له هذيك ال 30. شغل هكا غادي تخسر من جيبك شي، غادي شغل توقع كيفاش يقولوا لها منافسه ما بين l'équipe تاعك باش يكون على الافضل. هذاك تاع ال penalty system هذاك غادي يتنافسوا على الاسوء، راك فاهم؟ بصح هكا غادي يتنافسوا على الافضل. بالنسبة هذه تاع باش تكري agency، ماشي شرط شوقي تكون كاري في دار وكاع، تما قادر تكون agency، خاطر انا نعرف agencies كبار اونلاين، راك فاهمني؟ مجيرينهم اونلاين، راك فاهمني؟ خاطر غادي تزيد على روحك مصاريف هذيك تاع تكري دار وكاع. انا شغل انا mais راني كاري هكا وكاع، يعني شغل هذه personnel، انا راني ساكن وحدي، تما editors ماشي معايا في الدار، معايا editor واحد معايا في الدار، editors الاخرين كاع اونلاين. تما شغل تاع تكري agency ومنا غادي شغل غير تكبر على روحك ونولوا ال problème الاول تاع تكري شغل دير حاجة كبيرة عليك انت. الحاجة الثالثة اللي غلك تكون قد مسؤولية تاع ال agency، اللي قل دراهمك دائما يكونوا واجدين قبل ما يخلصوك ال client. تما ماشي ال editors تقول لهم حتى يخلصوني تخلصوا، هذه لا. تما دراهمك يكونوا واجدين. Par exemple طاح لك income تاع ال editors كاع في الشهر ما على باليش انا 20 مليون ولا ما باليش، هذيك 20 مليون تكون واجداتك، ال editors في la fin تاع الشهر ولا في premier تاع الشهر ولا ما باليش يخلصوا دراهمهم، خاطش هكا باش ما يكرهوش يقعدوا يخدموا معاك دايما. مين ذاك يصرى retard ما على باليش تاع كهلانه كيما يقولوا تاع بريدي ولا، راك فاهم شايا؟ essaye شغل ما تطولهاش عليهم وصاي، خاطش هي يقول لك باش تكون عندك agency ناجحة اللي يكون عندك team ناجح. شغل team، شغل باش تنجح agency اللي تكون عندك team مليح. انت شغل step تاع تروح ال agency هذه ماشي كامل يقدروا لها، ماشي شرط تروح لها، ماشي شرطه، بس تقدر. ماشي شرط تروح لها. تقدر وحدك تلقى هكذا زوج ثلاثة editors يخدموا معاك، تبدا تبارطاجي لهم الخدمة وحدك بوجهك بلا agency بلا والو. هذه بلا مسؤوليات هذيك الكبيرة هذيك. Ça dépend درك ال but تاعك وين حاب تسكيليها exactement. بالك انت ال but تاعك تولي بالك agency هنايا، voilà شغل تكون عندك but كبير هنايا، mais كنت تحب تدخل تقدر تدخل نفس الدراهم اللي تدخلها agency وحدك ثاني ب management مليحة. وراح هي agency وين مليحة شوقي؟ Déjà انت بالك راك فيها من تطول في ال domaine غادي يولي يصرى لك burn-out بزاف، تولي من تقابل timeline تكره. وهنا غادي اذا طحت في هذا ال problème وبغيت تلعبها واعر وزعما تاع نكمل فيها وحدي وكاع، غادي تخسر بزاف les clients، تحبس، ça dépend تحبس كاع ال domaine. تما هنا ال agency مليحت لك. تما par exemple واحد ضارب كاش ما باليش انا 4 سنين ولا 5 سنين في ال editing هكا و éditer، شغل غادي يلحق وقت شغل حنا هذا ال domaine يستاهلك اكثر من اللي تستاهلك. شغل غادي ما تعيا تستهلك هكا في ال idea وكاع، غادي تولي تكره. هي انت تعرف كيفاش تطبق، شو تعرف كيف تطبق، عندك des idées، عندك منا صاي شي باش تطبق صاي، ما راك فاهمني؟ صح ماشي انت عندك يومين editing دير agency. انت شغل خدم، انت خدم خدم وحرث ما تحبش، راك فاهم؟ هي ال problème، الحل تاع ال problème هذا، parce que تقدر تفتح ال agency وتفشل فيها. انا personnellement نعتبرها expérience شابه، كملت فيها عجبتني، من بعد جبت روحي عليها، ما لقيتش روحي عندي ال expérience هذيك بكل صراحة تاع ماناجي حاجة كبيرة لوين كانت رايحه. Donc وليت كيفاه درت؟ ديسيديت معايا editors معينين ما يخدموا معايا، ولا لازمك تخدم مع ال right client. شغل ما تخيرش، ما تخدمش ال quantité هذيك تاع 15 order و17. تخدم مع ال high ticket client. عندك انا personnellement حاليا ما نفوتش ثلاثة les clients في الشهر. ثلاثة les clients déjà بالسيف تلحق عليهم، هذاك هو. عندك حياة، عندك صوالح، ما تقدرش تقعد في ال PC انت H 24 تخدم هذيك تاع 12 ساعه. هاي تعب مع الوقت، هاي تولي هذه الهضرة غادي نروحوا بها شغل، غادي نحلوا بها قوس تاعك. شغل انت ك editor اللي تكون عندك personal life، انت ماشي robot. déjà غادي تخدم par exemple نقولوا تخدم شحال، غادي قاعد شحال تخدم بال hard work، شغل عام، عامين، 3 سنين max، غادي من بعد تكره. تما ماذا بيك تكري personal life ليك، شغل ما على باليش تروح للجيم تتريني، عندك صحابك برا تريح معاهم، ما على بالك شغل كري life وما تبريسيش روحك بالخدمه. شو الخدمة غادي يكون دير عليها، غادي يا انت عندك دراهم يا انت ما راك فاهم، انت كئيب. شغل انت عندك دراهم هكاك، شغل عندك خدمة هكا، عندك des قادر clients حتى تطيح بيك، قادر حتى تطيح بك، تكثر عليك وكذا، تولي عندك سمعه عيانه في السوق، طيح بيك عاديه. طيح بيك ماليا ومعنويا، تما شغل غادي تضروه. وباش ما تطيحش في problème اللي déjà طاح فيه شوقي وانا طحت فيه، انا déjà بالك عندي قريب شهرين ما ايديتيش. شيك شغل انا عندي team اللي نتكلم عليه وكاع، تما عندي team كيما يقولوا right team، راك فاهمني، عندي team مريقل تما، شغل هذا اللي نتكلم عليه. ال problème اللي طحنا فيه اللي هو تتبرناوتا من تشعل Premiere Pro تقابله هنا، هذا ال burnout قادر يقفك وما تخدمش بزاف، قادر ما تخدمش بزاف كاع كيفنا هكا par exemple 3 سنين، ولا قادر تخدم غير عام ويوقفك من تخدم بزاف و la pression. شغل تولي من تشعل تليفونك نص صباح، normalement من نص صباح يقول لك ما تشعلش تليفونك، انت تولي من نص صباح، الحاجة الاولى اللي مخك صاي شعلها هو غادي نشعل واتساب ولا نشعل DMs، غادي نسيبها مخلطه، واحد يرسل لك revision، واحد يقول لك وراه الفيديو تاعي، واحد قايل له نرسل لك اليوم ما رسلتلاش. تما ماذا بيك تعطي هذيك la liberté لروحك، كما قال لكم شوقي، ثلاثة maximum خمسة تاع les clients في الشهر تخدم بزاف والله بزاف. خمسة بزاف. ثلاثه، ثلاثه، شوف انا ثلاثة راني ضايع، انا ثلاثة راني ضايع. لا هي ثلاثه، ثلاثة بالك في ال long content، راك فاهمني، خمسة قادر تماناجيهم في ال short content، تما واحد يخدم short content قادر يماناجيهم. تما كيما قلت لكم ما بين ثلاثة حتى الخمسة بزاف عليكم وتكون libre. انت على بالي في راسك انت تكون داير تقول باللي غادي يكون نزيد صغير على روحي، par exemple مع هادو ثلاثة راك تدخل هذيك ما على باليش ال 1 K، ولا تقول قادر نزير على روحي وندخل 2 K، بصح غادي تزير على روحك غادي تضر روحك. قادر تخسر 2 K هادوك ولا ال 1 K اللي راك تدخل فيها حتى. قادر ديك ال 1 K اللي تخدمها مريح تخسرها. باب خوتي شغل كان نصيحة خفيفة هكذا، تحركوا تحركوا. انا نقول لكم انت ك video editor شغل مرات هكذا دير في بالك باللي c'est bon انا نغلق على روحي نجيبها خدمه، ما على باليش العام هذا كامل غير خدمه، ما كاينش منها. سيتها انايا كل شهرين هكذا ما على باليش ديبلاسي، شوف بلاصة جديده. لازم تكون عندك حياة هكذا باه شغل تكون bien هكذا في راسك، تقدر شغل عيش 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 عيش. والله شغل ما تقدرش تعيش في ال Premiere Pro برك، هذه كيما كاينش منها، وتصبر تطفى تطفى. déjà شغل اذا انت تخدم مع تاع ال USA تخلص بالعملة الصعبه، تسمى العملة الصعبة غير تعيش بها مليح في الجزائر. مش نقول لك voyager روح، ما باليش انا روح voyager خرج من الجزائر، قادر في الجزائر تعيش عيشه مليحه، راك فاهم، ديك شغل déplacer، راك فاهم، دور دور في الولايات، على باش خرج، قادر غير هذيك تاع تخرج تريها مع صحابك هكا مع العشيه، هذيك défouler تريها مع صحابك، شغل خاطي ال domaine، ماشي دوك صحابك اللي تريح معاهم تهضروا على client وكاع، تريح مع صحابك خاطي كاع صحابك، شغل خاطي هكا دوك تاع قهوة هكا ولا défouler. شغل انت بهادو خاطر شغل هذيك شغل بالك شوقي ثاني راه يعرفها، غادي من تولي تدخل des sommes تاع دراهم وكاع غادي تولي اناني. déjà انا فت فيها، شوقي فات فيها وكاع، شو تولي égoïste، تولي تقول انا نريح مع هادو صحابي اللي كنت ريح معاهم قبل، انا اللي ندخل des sommes كبار تاع دراهم ما نمشي ما نريحش مع هادو. بالك يضيعوا لي وقت بالك. لا صحابك مازالهم يقروا، راك فاهم، صحابك ضاربين الدنيا بطانو مازالهم يقروا، ما ديناش كاع. انت شغل وليت تدخل 1 K وكاع، هي دير في راسك تولي égoïste ويك، شغل تقول انا ما نريحش مع هي اللي يكونوا عندك صحابك خاطي ال domaine، شغل باش تولي تهرب عندهم، تولي مين تبرناوتا في ال Premiere Pro كاع تهرب عند هذوك صحابك تريح معاهم، خاطر غادي يكون تدخلها غير خدمة خدمه، غادي تضيع شغل les relations تاعك مع الناس. ça dépend داركم وتضيع معاهم، ça dépend داركم ومشي يشوفوك. شغل انت قادر انت هكا editor دوك تفرج فيا، ça dépend راك تفرج في هذا البودكاست راك مبلع على روحك، طلع لك هذا البودكاست انت شغل راك intéressé بال editing كاع، قلت نتفرجه ندي منه معلومات، غير خرج، راك فاهمني، شغل راك مبلع على روحك باطل لك، شغل راك مبلع على روحك باطل، خرج خرج تنهد، خرج دور شوف. خوتي ما تكسروش راسكم بزاف، parce que تقدر تدخل هذاك ال income اللي راك تدخل فيه حاليا بخدمة اقل وعندك حياة وعادي خلاص. شو شوقي زعما كاينه واحد الحاجة شغل نامن بها بزاف، mais كنت واحد ال moment mais كنت في البداية تاعي ما كنتش نامن بها، زعما كنت نامن باللي كل ما نخدم بزاف نخلص بزاف، شي من بعد ديكوفريتها شغل غادي تدي اللي يكتبه لك ربي، فهمني، قادر تخدم يومين في الشهر دخل 1 K، تخدم. شهر complet دخل 500 دولار ولا تدخل 200 دولار ولا ما على بالي، غادي تدي شي كتبه لك ربي. انت بذل مجهود، ما ترقدش باينه، بذل مجهود في النهار تاعك، خدم اللي تطيق عليه، صاي خدم اللي تطيق عليه. le fait اللي تبدا تنظر في صحتك، عينيك يضروك وكاع، اجبد. نروح نفوتوا ال question الاخرى. عماد، انت personnellement راك عندك ال agency تاعك، ال business تاعك كذا هنا في الجزائر، est-ce que عندك but معين وين حتوصلوا بال agency هذه؟ est-ce que عندك but تاع خرجه؟ parce que تشوف مثلا في الجزائر ما تدريش يخرج لك قانون كيما الايامات اللي فاتوا او اللي الكريبتو ممنوع، بالك ما ساعدتكش الجزائر. donc واش هو ال but تاعك عماد؟ est-ce que تشوف مثلا، وماشي غير تاعك، est-ce que تشوف انت freelancer هنا في الجزائر مليح يقعد هنايا ويخدم فترة طويلة ولا يسعى لخرجه معينة هكذا برا يهاجر؟ شو انا شو دروك غادي نهضر لك على الجول تاعي personnel. بالنسبة لل agency كيما فهمت قلت لك، راني داير تاع شغل agency نديرها كيما startup، فاهمني؟ startup تشوفها بعد 3 سنين اذا نجحت ولا ما نجحتش. تسمى مكمل في ال agency، مكمل فيها editing برك. والحاجة الثانية اللي راني نسعى شغل normalement نقولوا قربت نوصل لها، واللي هي نولي full time content creator، ماشي full time video editor. هذيك شغل même نتوما ماذا بيكم تروحوا لها، راك تخدم editor، راك تلم في دراهم، رفد روحك شوية شويه، من بعد خمم تروح لل next step، خاصة ما غاديش تكملها editor حياتك، خاطر باش تكملها editor حياتك غادي تضر روحك. déjà هضرناها، ما نعاودش الهضرة نفسها. يا تكري agency يا تروح لل step تاع تولي content creator، ولا ما باش est-ce que انت تبغي تبان، ولا اذا ما تبغيش تبان روح l'idée تاعك تاع ال agency ودير content اللي تارجيتي فيه les clients كاع. تما انا هذه الحاجة تما راني قريب نوصل لها تاع full time content creator، ماشي editor. بالنسبة تاع نخرج ولا ما نخرج، هذه شوقي تما تبقى على شغل، تبقى على كل شغل على حساب البنادم، كل شخص واش يخمم وتخمامه. الوضعيه اللي رانا فيها هناك شغل في البلاد، شغل مع ما نجمو نحلوا LTD، زاد كريبتو ممنوع، تسمى الوضعية هذه كاع راهي تدي باش نخرجوا من البلاد. شايا شغل ما ديرش la pression روحك باش تخرج من البلاد، خاطر غادي اذا درت la pression روحك باش تخرج من البلاد شغل غادي تخرج خرجه عيانه، تقدر تخرج حتى خرجه عيانه. تخرج خرجه عيانه وقادر حتى تعاود تولي وتولي اسوء، خاطر غادي تروح تخسر دراهمك، تروح تخسر دراهمك وتعاود تولي. وصارت بزاف ناس هكذا، صارت بزاف الناس، صرات بزاف ناس frère بالك ديسيداو يفوتوا باين. كاين بزاف ناس نجحوا soit في دبي وهذيك وبالي، راحوا نجحوا تم، mais تاني كاينه فئة كبيرة راحت ثم يروحوا يحسب لهم هذاك هو ال lifestyle، من بعد يروحوا تما يتشوكاو باللي كاين واقع خلاف، كاين صوالح خلاف، معطيات خلاف ثم، يعاودوا يوليو للجزائر وهما صارفين دراهم. donc بعقلك انا كيف نشوفها personnellement عماد، مليحة خرجه برا كي تكون خرجه مليحة وعندك راس المال هذاك المليح ثاني، تخرج برا تربح expérience، ما على باليش تخرج قرايه برا في l'Europe حتى، au même temps خرجه اللي تخليك تكسب expérience اكثر، بالك حتى ثاني تسهل لك حياتك شويه. انا personnellement مانيش نشوف روحي نكمل هكذا حياتي نتبع في les banques هادو، واحدة وغلق لي واحدة وغخ ما على باليش شنو، impossible خوتي. ما كان للاسف الواقع تاعنا ما كاينش البيئة اللي تخليك هذيك تخدم حاليا هنا في الجزائر. est-ce que راك تقول لي نبعث دراهمي اي بنك لهنا للجزائر ونروح ندير la chaîne مع 70 كهل كيما انا كنت الصباح 70 كهل قدامي، يعني t'imagines كل يوم كل ما نبعث client نبعث دراهم نجي نضرب la chaîne مع 70 بنادم باه نجبد الدراهم، المشاكل ما على بالي شنو. تكره تخرج دراهم. تولي تكره شغل تلقى روحك في بلاصة ما راك تركز في بلايص معينين وحوايج معينين اللي تطورهم اكثر، تلقى روحك تركز في صوالح اللي ما تقدرش انت تبدلهم بيدك حاليا. باينه. وبالك حتى بعاد باه يتبدلوا. وبعاد حتى باش يتبدلوا، ماشي بالك بعاد باش يتبدلوا. هي شغل غير باش زعما تكون عندهم l'idée تاع تخرج سكن واحد، تخرج من البلاد. شغل déjà شغل راني مسيي l'expérience، راني في عام ساكن وحدي. l'expérience تاع تسكن وحدك صعيب في بلادك. شغل انني بعيد على دارنا ب 400 كيلو ولا شغل ندير inDrive نعاود نولي للدار، صعيبه، ماشي اي واحد ينجملها. السحاره تسكن بعيد على داركم ما على باليش ب 2000 كيلو ولا شغل باش تجي ليق لك تشري billet ب 11 مليون. تسمى اذا طحت في manque تاع دراهم انت تدبر راسك، اذا تسمى ليق لك هادو كاع شغل ما تشوفش غير الجانب الايجابي اللي يوروه لك في السوشيال ميديا، يخليك تتعمق في هذا البلاد اللي راك باغي تروح لها وكيفاش المعيشة فيها. est-ce que نطيق انا؟ خاطر كاين بنادم donc اذا انت ماشي قد المسؤولية غير قعد مع داركم. اذا هنا في الجزائر راك سباندي time في les banques وكاع، غادي اذا خرجت من الجزائر غادي تسباندي time كيفاش طيب الماكله، كيفاش غادي تسباك، شغل غادي تسيب روحك ضايع في واحد الصوالح كاع، تسيب روحك ضايع في صوالح كاع خاطي، راك فاهمني؟ تسمى ماذا بيك شغل تاناليزي روحك est-ce que انا مؤهل باش نخرج من البلاد. نحكيو على ال freelancers درك، مثلا انت étudiant هذيك حاجة خلاف. خلاص. هذيك حاجة خلاف. نحكيو على freelance حاليا في الجزائر، est-ce que يكمل هنا؟ انا كيف نشوفها عماد personnellement، الخرجه مليحة بالبزاف كي تكون واجد لها bien sûr. كاين برا بيئة واجدة باه تخليك تتطور، باه تخليك développer روحك، تقرا عفايس جداد، تتعلم langue جديدة بالك حتى. donc هادو المعطيات كامل يقدروا يحطوك في position خير برا على انك تقعد في البيئة تاعنا. بالك انت في Alger بالك تتلاقى freelancers وكذا، بالك انا هنايا عندي صحابي كذا نقدروا ن développer، بصح بالك واحد فيه غردايه ولا ما على بالي شنو، شريكي يخرج ما يلقى والو، هو ال freelancer الوحيد في البلاصة هذه. donc شغل ça dépend كل واحد كيفاش ال situation تاعو. باينه. لا انتم ديروها جول، انتم ديروها جول، شي تدرسوها قبل ما تهور، شغل ما تهورش direct. انا اي واحد شغل هذه ماشي décision تاع طب رفد passeport ك يخرج من البلاد. اصلا فيها عذاب كبير باش تخرج من البلاد، يا ربي تلقى هذيك الفيزا اللي يبدوها لك كيف تخرج، كيف كاين 700 problème يجيك في وجهك من بعد. déjà دروك رانا محدين، كاين دول نجمو نخرجوا لهم، par exemple قطر، بالي، هادو نجم تروح لهم. par exemple الامارات ما تنجمش تروح لها انت jeune وحدك، ما تروح لهاش درك، ما تروح لهاش، ما تنجمش تروح لها. بزاف خوتي. انا سمعت بها بزاف ناس مؤخرا، ما باليش est-ce que تفتحت ولا non، mais كانوا ناس عندهم des contrats تاع خدمة تما ما مدوا لهمش الفيزا، واجدين وكلش. ما باليش درك est-ce que تريقلت درك ولا non. ما يمدولهمش والله ما على باليش، ما مدولهمش. كاينه هذه، ولاو يمدوا غير شغل فيزا. صاري problème هكذا، صاري problème على باليش exactement. انت كنت رحت تسكن في قطر، المستوى المعيشة فيها غالي غالي بزاف، شغل شت اللي راك تدور به هنا في الجزائر شغل ما يدوركش فما. شغل اذا انت راك تدخل 1K ولا 2K ولا ما غاديش تدورك في قطر. par exemple كنا نهضروا على l'Europe، par exemple نقولوا ما مشكل تاع فيزا ولا كيفاه تخرج ولا طاليا، هادو تنجم تدور بهم بذاك ال income تاعك هذاك تاع 2K ولا هذا تنجم تدور بهم à l'aise. شي problème تخرج حتى الفيزا est-ce que ما يعطوكش، تسمى هذا هو ال problème. تسمى تصيب روحك رايح لبلاد المعيشة المستوى المعيشي فيها غالي، كاين عراقيل كاين عراقيل، بصح شغل لازمك تخدم عليها، الله غالب هكذا نشوفها. لازم هذه نقول لهم اللي لكم تدرسوها تما باش تروح لقطر ولا بالي ولا يقول لك تدي معاك دراهم بزاف باش ولا تعيي روحك مع الفيزا، حط بزاف شقالها، شوف job. هذه تاع ال job ثاني مليحه، قادر تدبروا خدمات par exemple full time editor في كاش في قطر ولا، هما يطلعوك، هما يديروا لك الاقامه، هما يخلصوا لك البي هما، وتخلص عندهم مليح. ومن راك ت freelancer، تخدم معاهم full time par exemple من 9 ل 4، والعشيه راك ت freelancer وحدك، راك قادر قاعد تحبس freelance معاهم، راك فاهمني، قادر تولي تخدم معاهم غير هما. يعطيك الصحة عماد، هذا هو كان البودكاست تاعنا اليوم، j'espère كان عجبكم، وان شاء الله حتزيدوا تشوفوا عماد في des podcasts خلاف، des sujets خلاف هنايا عندنا، ماشي شرط بس كيما قلت لكم البودكاست هذا ماشي قال زعما راح نجيب لكم بنادم نشوفوا ال background تاعو، لا لا، حنجيب لكم عباد اللي نقصروا في des sujets في ال domaine تاع ال video edit، تاع ال freelance، تاع شحال من عفسه جاية ان شاء الله. ما تنساوش خوتي كما قلت لكم في البداية، اي واحد فيكم يدير كليب من البودكاست هذا وي partager الاول فيكم اللي يجيب فيه 50K ويبعث لي ب les preuves وكذا حيربح معنا $50. يا تهلينا فيكم، غادي تتفرج تدي value وتزيد تدي دراهم وتزيد تبني portfolio، يا درا تزيد تبني portfolio يا درا. هذه ما تسيبهاش، قاعد تبغى قاعد تشوقيها. ما تنساوش خوتي abonner، تلقاو ال social media كامل تاع عماد لتحت، تلقاو ال social media ثاني تاع يعني actif اكثر في الانستغرام، تلقاوه لتحت ثاني، انا نديرو compte تما. انا ماذا بكم جا عندي غير ال editors، فاهم، اللي عندهم علاقة بال freelance، انا باغي نطلع compte clair، ما خصنيش يتبعني واحد يقول لي كرسي تاعك مش شريته ولا.